عايزين تاكلوا بتنجان مخلل بس ما يكونش مقلي وما يكونش كمان مسلوق. لو طعم السلق مش بتحبوه هقول لكم النهارده تعملوه ازاي. انا بنضف البتنجان وبفتحه فتحه صغيره كده من الجنب وبدخله الاير فراير بعد ما برش عليه رشه بسيطه من الزيت لحد ما يخلص. بقى نحضر التتبيله وهكتب لكم كل المكونات بتاعتها تحت الفيديو. انا بحب قوي ادوقها في الهون، بحس ان هي بتمتزج كده ببعضها وبيطلع طعمها احلى بكتير. بحط عليها شويه زيت كمان زيتون في الاخر عشان يبقى طعمها حلو وتلمع البتنجان بعد ما بيطلع. اول ما يطلع البتنجان من الاير فراير اهم حاجه نرش عليه شويه ملح وفلفل ونحاول على قد ما نقدر ان احنا نحشيه وهو لسه دافي شويه او سخن لو قدرنا، لان ده بيفرق قوي في طعم التتبيله بتاعته. بعد ما بخلص حشو البتنجان كله برش عليه باقي التتبيله اللي فاضله وشويه بقدونس كمان على الوش للتزيين، وممكن نغطيه بستريتش لو لسه مش هناكله دلوقتي، ولما نخلص نحطه في التلاجة هيقعد معانا ممكن بالاربع او 5 ايام لحد ما يخلص. جربوه قولوا لي رايكم وبالهنا.